ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في الحلقات اللي فاتت احنا اللي كنا بنتكلم مع العميل، والعميل قاعد مستمع، ما فيش اي رياكشن معانا خالص. حاليا العميل بدا يقرر يكسر حاجز الصمت ويتفاعل معانا ويعترض. فالعميل لما بيجي يعترض احنا هنفهم دلوقتي ايه الحاجات اللي هو هيعترض عليها، وهنفهم ازاي نهندل العميل ونعرض عليه اعتراض ازاي. العميل لما بيجي يعترض، اما يعترض على السعر او على الجوده او على الخدمه. ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ بص يا سيدي، انت لما تروح تشتري اي منتج في الدنيا وتلاقي سعره قليل، انت طبيعي بيجي في بالك ان هو سعره قليل يبقى اكيد جودته وحشه او الخدمه المتقدمه وحشه. وهو بالظبط كده الموضوع. انت لما العميل يعترض على حاجه، فهو الموضوع ده المثلث ده بيتكون من ثلاث اضلاع. لو في مشكله في حاجه عند العميل، انت بتحاول توزنها بالكفه الثانيه. يعني ايه الكلام اللي انت بتقوله؟ انا مش فاهم. انت بس خليك فاهم ان المثلث ده عامل زي مثلث ارسطو والاقناع، اللي هو الايسوس والباثوس واللوجوس. ده عامل زي الرادار عشان تفهم المشكله اللي عند العميل ايه. طب انت بقى هتعرض على العميل ازاي؟ بتعرض على العميل بالفيل فيلت فاوند. ايه الكلام اللي انت بتقوله؟ مش فاهم اي حاجه من الكلام اللي انت بتقوله. يعني المثلث اللي فوق ده عشان تفهم نوع الاعتراض ايه، واما تيجي ترد على العميل هترد عليه، يبقى الرد بتاعك لازم يتضمن ان الخدمه والجوده بتبرر السعر الغالي او السعر الرخيص ليه، عشان تقنع العميل. برضه انا مش فاهم. بص، هو بالمثال الموضوع هيبان معاك. دلوقتي العميل جاي يشتري واقي شمس، فانت عرضت عليه واقي شمس مثلا ب 200 ريال. ايه ده يا عم، ده 200 ريال؟ لا مفيش حاجه ارخص. فانت هنا تقول له اه في ارخص، في ده 35 ريال. هو انت هنا ما انت هنا ما اتعاملتش صح مع العميل. يعني انت لما بتقول له اه ده في ارخص او بتقول له لا ده مش غالي، ده في كده 300، يبقى انت كده مش، احنا مش جايين نصطدم مع العميل. هو العميل بيعترض عشان يقول لك ده اللي بيفكر فيه، فانت لما تتناقش معاه وتقنعه هياخد المنتج. فهو لما يقول لك المنتج ده سعره غالي، طيب عشان تبدا تقنعه هتتعامل بطريقه فيلت فاوت، اللي هي المنتج ده سعره غالي. ايوه انا معاك، المنتج ده سعره غالي، انا حاسس بيك فيل، والناس كمان حاسين بيك فيلت. وفعلا في كذا عميل كان برضه بيفكر زي كده وراح وخد المنتج الرخيص السان سكرين اللي هو ب 35 ريال. بس لما خدوا السان سكرين ب 35 ريال واجهته مشكله ان السان سكرين ده بيكون موجود في ماده التيتانيوم دايوكسيد، ودي بتعمل رصيد ابيض، فبتبان على بشرته، بتعمل طبقه بيضاء على البشره، وهو كان بشرته غامقه مش فاتحه، فكان شكلها وحش جدا على البشره. وبعد ما بعد اول مره يستعمل المنتج لمع. وانت زي ده بقى تبدا بقى الكلام دوت بتتكلم على الجوده. الخدمه بقى ان انت هتشرح له طريقه السان سكرين يحطه ازاي، ايه السان سكرين المناسب مع حالته، هل هو يستعمل فلويد ولا يستعمل كريم ولا يستعمل ايه بالظبط. انت عندك خلفيه، ده البيزك فارمنج بتاعتك، المفروض تبقى عارف انت هتعمل ايه. وهكذا بقى اي عميل يجي يعترض لازم تفهم هو بيعترض اي ضلع من المثلث. هل بيعترض على السعر، بيعترض على الخدمه، بيعترض على الجوده، ولا هو الاعتراض اللي هو بيعترض ده على ايه. وتبدا تبرر له الاعتراض اللي عنده ده، ان هو بيعترض على السعر، تبرر له سبب زياده السعر او نقص السعر بالجوده والخدمه، وزي ما احنا قلنا في المثال السابق ده عشان تفهم طبيعه الاعتراض ايه. طب عشان ترد، احسن طريقه في كذا طريقه. احسن طريقه الفيل فيلت فاوند، اللي هو فيل انا حاسس بيك، انت اللي انت بتقوله ده صح فعلا، هو سعره غالي، بس سعره، وانت مش انا بقول كده بس، ده حتى العملاء اللي كانوا جم جربوا بيقولوا ان هو سعره غالي، بس هم لما جربوا رخيص لا 1 2 3. هنا بقى البيزك فارما والمعلومات بتاعتك لازم تبقى حاضره عشان تبدا تعرف تطوعها في مكانها المناسب. المحتوى ده معمول فيه ملف PDF للشرح وتبسيط الفهم. الملف ده معمول ملف مكون من 9 صفحات تقريبا. التسع صفحات فيهم شرح واسئله. اتمنى فعلا المحتوى يكون بيفيد بجد يا شباب. والمحتوى بيفيد، ما تنساش من اللايك والشير. بالتوفيق يا شباب.